الثائرين. نعم، هوسة وحدة، بابا نصبناها وباكر يم الكرسي، بابا نصبناها وباكر يم الكرسي. هذا التحدي. احنا عندنا بتاريخنا العراقي المعاصر الصدري، الصدر الأول الشهيد الصدر الأول اللي وقف السيد محمد باقر الصدر وتحدى وكتب بالمنطق وبالعقل، وتحدى أيضا كرجل. للأسف اللي أخذوا أفكاره تحديدا الدعوتية، أول ما تآمروا على السيد الصدر الأول ولا يمثلوه إطلاقا، وهو منهم براء. معقول اللي كتب اقتصادنا يجي من يحكم مدعيا أنه يمثله، أول ما يفشل الاقتصاد؟ مستحيل. عالم رباني مثل السيد الصدر الأول يمثله نور المالكي، ولا يمثله سامي العسكري، ولا يمثله صادق الركابي، ولا يمثله كمال الساعدي، ولا يمثله حسن السنيد، ولا يمثله حيدر العبادي، ولا علي العلاق. وين ماكو واحد فاشل مقصر كل شيء ما يفتهم يقول انا امثل الصدر الاول؟ براء الصدر الاول منك ومن الدعوتيه شلع قلع. وبتاريخنا ايضا المعاصر السيد الصدر الثاني، هاي ايضا عالم رباني، ووقف رجل دولة ورجل موقف، وصلاة الجمعة شاهدة. والآن التسمية الحق للسيد مقتدى الصدر انه هو الصدر الثالث. الثائر مقتدى الصدر هو الصدر الثالث بعد الصدرين الأول والثاني.